سخط عليك، بغيت لك الاعدام على التكرفيشه اللي تكرفتي على باك. واش كاين شي حد كيغتصب الوالدين؟ اويلي، انا jamais jamais fait ça. انا ما عمرني ما هزيت الوجه في امي ولا با. كيف عقلت يغتصبني ولدي يا عباد الله؟ دخلوا عليا، داروا لي كتفوني، عراوني، قالوا لينا جبدوا الفلوس ديالك، فين مشات المراه؟ قلت لهم المراة ما كايناش، المراة صيفطها للبلاد عند امها راه مريضه. قالوا لي فين الفلوس؟ فين داير الفلوس؟ عطينا السوارت ديال الماريو. قلت لهم اودي ها السوارت، الله يخليكم غي ما تضربونيش، ما تكرفسوا عليا، ما عنديش الفلوس، ما عندي والو. قال عراوني فوق الناموسيه ديالي. بدا عفطوا عليا بثلاثة بهم، تتكتفت لهم، انا كنجرهم ما كيجروا، تكتفوني ثلاثه، ما قديتش عليهم انا ثلاثة بهم، وما ما نقدرش نذكر الاسماء ديالهم. تكتفت، بدا الدمايات كتجري مني، بدا الاغتصاب، ضربوني الوجه، خسروني. كنقول له اولدي اولدي، الله يرضى عليك، رانا باك، حشومه عليك هادشي اللي كدير ليا. كيقول لي ما تقول لياش انا ولدك، وانت ما تقولش انا با، عمرك ما تعاود. كيضربني الوجه ماق بالطرشه، وكيجمع معايا بالطرش وكيضربني، كتكرفس عليا، عمرني ما. وفي الاخر قال لي غادي نغتصبك الا ما جبتي الفلوس، وانا مكتف عريان. ولدي الابن ديالي كتفني مزيان من الرجلين ومن اليدين وصحابو، وكيتكرفس عليا. قال لي ما بغيتيش تورينا الفلوس، انا السوارت، حيدوا السوارت، هجموا على الماريو. هو الاول قال لي ورينا الفلوس فين درتيهم. هزوا samsonite، كيقلبوا في samsonite فيها العائلة ديالي كامله، تصاور ديال العائلة ديالي، ديال خوتي اللي في اوروبا، كل شيء فيها، والديا الله يرحمهم، تصاور دبا، تصاور ديال خوتي. اغتصبوني تل فات الفجر، مشاو في حالتهم، جمعوا كل شيء، داو لي الموتور. الليل كامل اغتصبني ولدي وصاحبه الاخر الثالث ديالهم ما اغتصبنيش. كيهز الموتور ديالي وكيهز الرحيل، كيمشي ليل كامل والموتور غادي جاي في هاد الزنقة ديالي. الموتور كيرحلوا عليه ويرجعوا، كيرحلوا الدار كاملة رحلوها، خلاوني مكتف ليل كامل حتى الصباح عاد تقاطعت مع وجيت لهاد la acera هادي هنا، وقفت في هاد la acera هادي وعيطت على واحد الراجل مسكين راه خدام لهيه كيدير paillage، وجا لعندي. قلت له عافاك صوني ليا على هذا الراجل هذا، صوني ليا على ال patron. قال لي ما عنديش charge. قلت له غير صيفط message، راه هما غادي يجاوبوا تم. ما تيقول لي اسكت، ما تقولش با، راك فوقي. عمرني ما عرفت انا الوالدين كيدار لهم هذا الشيء. انا بغيت الشعب المغربي والشعب والمسلمين يشوفوني ويشوفوا هذا الشيء. وتنشكر الدرك الملكي اللي خدام معايا، اللي جرى معايا وباقي العاد كيجريو معايا، ومشاو يجدوه وما لقاوش. قالوا لهم كيجي غير في الليل، الليل مرة مره، ما كيباتش هنا، مرة مرة. واعترف بالموتور، ومشى السيد اللي خدام عنده، انا مشى لعندو لقاه، ركبوه في الطوموبيل، هضر معاه، قال له الموتور غادي نردوا ليه. دابا درتي شهادة طبيه؟ درت كل شيء، مشيت للطبيبه الشرعيه، مشيت عند وكيل الملك، قالت لي انت خصك تمشي دابا تمشي للطبيب نفساني، انت مرضي بزاف. عراتني كامل، والله يكثر خيرها والله يكثر خير ديال المستشفى و l'adjudant-chef وقف معايا، الله يوقف مع الدرك الملكي، الله يوقف معاهم بالخير. ديالك شنو تقول لي الا كيشوف فيك؟ انا كنقول ليه انا سخط عليك، بغيت لك الاعدام على التكرفيشه اللي تكرفتي على باك. واش كاين شي حد كيغتصب الوالدين؟ اويلي، انا jamais jamais fait ça. انا ما عمرني ما هزيت الوجه في امي ولا با. كيف عقلت يغتصبني ولدي يا عباد الله؟ يا المسلمين، يا عباد الله، شوفوني شوفوني، راه ولدي عراني. عمرني ما عرفت انا هادشي كيدار للوالدين. شوفوني يا اخوتي المسلمين، العرض يا الناس، شوفوني. وانا راني تنشكر الدرك الملكي اللي وقف معايا، كيجريو وكيوصلوني وكيدخلوني حتى للفيرما، واقفين معايا وعطاوني النمرة التليفون، قالوا لي الا سمعتي شي حاجة صوني علينا. انا وليت كنطيح، ما بقيت قادر على والو، ما كناكل ما كنشرب، عايش غير بالماء. بني ولدي وصاحبو، والثالث فيهم كيرحل بالموتور ديالي. داو لي الموتور وداو خلاو الوراق ديال الموتور. داروا لك هكا؟ علاش داروا لك هكا؟ ما غوتوش؟ بغاو يسرقوها. عييت ما نغوت هنا، ما عنديش بحال اللي راني في الغابه، ما كاينش الفكان. كون لقاو المراة ديالي كل مشكلة كبيرة غادي تصرى ليها، لكن انا كنحمد الله ونشكرو خلاوني محي وربي باغي يطول لي عمري. حمدتك يا الله، يا الله، لك الحمد ولك الشكر يا ربي، يا ربي. راني كنسخط عليه ليلا ونهارا على الاغتصاب اللي اغتصب باه. واش انا عمرني جيت الراس با الله يرحمه؟ انا با مشيت معاه للقبر، انا مشيت معاه، انا اللي ركبته، انا اللي غسلته. كيف يعقل يا اخوتي المسلمين؟ كيف يعقل الاغتصاب الاب ديالو؟ لو كانت الزوجة ديالي حاضره، لو كان مشكلة كبيرة كانت غادي تصرى، غادي يوقع فيها الذبح، الذبح، لانه كيهددني بالذبح، لا زال يهددني بالذبح. وها كل شيء، وهذا الوراق جاو من عند الطبيبة الشرعيه. ها هما الدرك الملكي جابوني مساكين، كيجيبوني تيدخلوني للدار. الله يكثر خيرهم. شكرا، شكرا على الدرك الملكي ديال بيوكرا اللي وقفوا معايا، اللي وقفوا معايا. كنطلب من المغاربه، كنطلب من خوتي المغاربة يوقفوا معايا، يوقفوا معايا. كنطلب من خوتي المغاربة يوقفوا معايا، كنطلب من خوتي المغاربة يوقفوا معايا. انا تنسكن في الدوار ايت مولود. انا لا، انا مازال دابا ساكن، انا ساكن هنا. انا جابوني الدرك الملكي دابا، جابوني من الطبيبة مسكينه، قلبتني فتشاتني كامل، ولي الاثاث المنزلية وحتى الملابس ديالي وخلاوني حفيان. ولدي كيبدلوا في الدار قدامي، كنهضر كيقول لك ماق، كيضربوني. واش ولدك اللي عراك؟ ولدي السبب، كل شيء السبب ولدي اللي جاب هاد العصابه، ولدي السبب. ولدي مدوز جنايات ومدوز جنايات ومدوز. واش هاد ولدك كيتعاطى المخدرات؟ ولدي recherche، ولدي كيستعمل انواع من التخديرات، كيدير ستيليسيون دوليون القراقيب، كل شيء يستعملها، كل شيء كيستعمل كل شيء. هو دابا ملي خلى la carte nationale ديالو هنا وهرب، بقات في ال sac، ديتها قلبوه لقاوه فايت عنده مشاكل كثيرة. واش recherché هو؟ هو recherché، هو recherché. ومشى السيد ال patron ديالي قال له نعطيه الموتور ديالو. جا عندي ال patron قال لي ترحل وخلي هادشي، ما عندنا ما نديرو بالصداع، رحل الموتور ديالك راه لقيتو كاين الموتور ديالك، الحوايج الاخرين داوهم الشفاره الاخرين تفرقوا. وكنشكر خوتي المسلمين يوقفوا معايا، راه عراوني هاد الناس، دعيتهم الله تعالى، دعيتهم الله تعالى. وكنشكر شوف تيفي، ونشكر الدكتورة اللي وقفت معايا، وكيل الملك، كنشكر وكيل الملك. صبت رانا تكرفست، ضربوني رجلي، ضربوني للظهر، ضربوني للراس، درت غرازي، ما خلاو فين ما تكرفسوا عليا، خلاو الدار عامرة بالدم، خلاو الحيوط الدمايات وتكرفسوا عليا وخلاوني مكتف من 1:35 وانا مكتف، وانا مكتف. كنقول له ولدي، كيقول لي اسكت، انا ما تقول، عمرك ما تعاود تقول ولدي، عمرك ما تقول انت با. كنقول له واخا ولدي، هو تيقول لي ما تقولش ولدي وكيعاود يصرفق.